Shut up and sit down. أخوات الأسرة التعليمية، هذا الفيديو كنصيفطو لكم أختكم عائشة بومقود. تشوفوا أشنو وقع اليوم في المؤسسة عندنا، مؤسسة نموذجية. هذاك أب تلميذة جا عند الأستاذة قال لك بغى يقتلها، هي هذيك اللي واقفة حداه ولا الجلابة زرقاء. ولا كتسمعوا الصوت في الفيديو تنقول لها سيدي ها داوها السبيطار، ها عندها القلب، غير خبيناها عليه. جاي بصاكو معاه قال لك بغى يقتل وبغى يشوف الدم، الا ما شاف الدم وما قتل شي وحده في الاستاذة ديال المؤسسة. قال لك كتمارسوا العنف على وليداتنا، والو لا لشيء. جات مرتو الصباح قالت للاستاذه كي قلتي لبنتي بنت الحماره البارح، البنت كتمخل ادوات التلاميذ في القسم، حصلوا عندها جوج تلميذات ستيلواتهم، قالوها الاستاذة، ولا الاستاذة جبدات ستيلو من المجر ديالها من المكتب وقالت لها هاكا بنتي لا باقي تمخري لحد. هي مشات قالت لامها، قالت لي هاكي يا بنت الحماره. جات الام الصباح تتقولوا كنا عليكم الله، قلنا لا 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 وكلي الله على راسك، شوفي مع من عندك المشكل حليه. الاستاذة قالت لها استاذه انا ما لا ما قلت لها والو. فاذا بها مشات المراة وصيفطت لنا راجل كيستبع من باب المدرسة كيقلع في حوايجو، لولا ان واحد الاستاذ اللي معنا استاذ واحد، حنا 11 المراة، استاذ واحد اللي منعو حاشاكم كيقلع السمطه ديال سوالو، بغى يقلع حتى سوالو علينا، وكيمشي لينا وحده بوحده وتيطلع للفوق وينزل لتحت وحده. لاحها الاستاذة اللي كدير معايا اللغة الفرنسية، علاش؟ حيت كتصور les vidéos وصواتهم مخيرين، ومع كامل الاسف قبطت ال portable ديالها محملو داكشي ولا حياة طيحه الله نص ساعة وهي غايبة حتى جات l'ambulance. طاحوا لينا 3 ديال الاستاذات داوهم السبيطار، وتلميذه عندها لازم طاحت غابت، ومجموعة ديال التلاميذ. ولينا اليوم ضالين كنعطيو الماء والسكر ومقابلين التلاميذ تنهزو هذا طاح وتيجي الاخر. ما خلات جات النيابة، جات السلطة، جات الشرطة المدرسية، جات البوليس اللي حدانا، ما خلا اللي جا داوه دوكا. المهم وقعنا في ازمة وفي مشكل. كنوصيكم تجنبوا الاباء، تجنبوا الاباء، تجنبوا الاباء. والاب اللي بغى يدخل عندي ما يدخلش عندي لا مكان مع المدير، والهضره تكون محدودة. ما عندنا كاع ما نديرو بهاد المشاكل كلها. هي اليوم ما خدمناش وعندنا هاد العشية وقفه احتجاجية، غنوقفوا في المؤسسة ديالنا. ما خلا راديو بلوس هذا في 12 جا عندنا راديو بلوس، الاحداث المغربية، الصحافة، ما خلا اللي جا عندنا المؤسسة اليوم هاد الصباح. إيه باش تكونوا على علم وعلى بال الاخوات، هادشي اللي نقول لكم. الاسرة التعليمية وتحية تربوية تعليمية، والله ينصرنا على الاباء بالتقوى وبالايمان وبالطبيعه وبالاخلاق الحسنة وبالمعهود لنا في هذا الميدان، هذا الميدان الطباوي. والسلام. ومشات للسبيطار، مشات للسبيطار سيدي، عندها القلب، عندها القلب.